حلو كتير هذا المكان. خفت ما يعجبك. معقول ما يعجبني؟ بالعكس، مع أني بخاف من الأماكن العالية، بس هلأ حاسة بالأمان. هي أول مرة بيكون معي حدا فيها هون، بالعادة بكون لحالي. ولا مرة بحياتك اجيت مع حدا لهون؟ ولا مرة، حتى أني مستغرب كيف عم بسمع صوت حدا تاني معي بالسيارة. لكن ليش جبتني على مكانك الخاص؟ ما بعرف، عن جد ما بعرف. مرتك ما اجت معك لهون؟ لا ولا مرة. غريب. حاسك بس عم تستني فرصة لتفتحي سيرة مرتي. شو القصة؟ بين علي كل هالقد؟ لا بس هو أنت متزوج وأنا حاسة، يعني ما بعرف شو بدي أقول لك، هلا أنا متلبكة شوي من السؤال. خلص انسى الموضوع. مرتي عندها مشكلة بالإنجاب، حاولنا كتير بس ما لقينا حل. دايما مكتئبة ومحملة حالها الذنب، بتعتبر حالها هي السبب لأنه ما عندنا أولاد، ومعتبرتني أنا شفقان عليها. قال ما بحبها بس لأنه شفقان عليها عم نكمل مع بعض. وأنت عن جد هيك؟ هي اللي خلتني أصير هيك، دايما مكتئبة، دايما صافنة. هي عايشة بعالم وأنا بعالم. صرنا غراب عن بعض كتير. ما فكرتوا تتركوا بعض؟ كل يوم، بس ما حدا عنده جرأة ياخذ القرار. معقدة حياتك كتير. هذا بالإضافة لشغلي. عم حاول دور على حلول، ما عم لاقي. ما عم بقدر الاقي حل لحالي، بحاجة لحدا يساعدني. حاسة فيك. بعرف، مشان هيك حابب ضل معك. بس لأني حاسة فيك؟ وكتير شغلات تانية. لازم تجهزي حالك اليوم. في شي ببالك ولا لسه ما قررت؟ اليوم حتلتقي بالدكتور عماد بالمشفى. المشفى انسب مكان. وقديش انت واثق من الموضوع؟ منجرب، ما في اي خطورة. حتقولي له انه ابوكي مريض سرطان وانك عم تلاقي صعوبة بتأمين المواد اللي هي ابر ومسكنات مورفين. طيب وبركي طلب يشوف ابي؟ اكيد هذا اللي رح يعمله. ووقتها شو بعمل؟ توعدي وبتجيبي لهون. لهون على البيت؟ ايه. ايه وبعدين؟ هاي اللي بعدين اتركيها لبعدين، المهم هلا تسحريه وتجذبيه لعندك واتركي الباقي علي. ضل. 40 كيلو جرام أمفيتامين، هدول كلهم وزيادة واحتياط كمان، بتحطهم لحالهم وما بتخلطهم مع القديم، وإذا معمل أدوية طلب شحنة بنخلص القديم بعدين بنبلش بالجديد. okay؟ okay، هدول مجرودين بالغرام مسجلين عندك. okay، يعطيك العافية. الله يعافيك. دير بالك منيح، ماشي؟ ماشي، يعطيك العافية. مات هيك بهالبساطة؟ مات؟ أنا جايبه بإيدي ما كان في شيء، شلون مات؟ سيدي خبرونا بالمشفى إنه مات بعد عملية غسيل للمعدة، والتقرير الطبي بيأكد هالشيء. هذا اسمه حكي فاضي، هي مسخرة. بتروح هلا على المشفى، بتوقف أي إجراء بدهم يتخذوه بالجثة، بيعملوا تشريح وبتجيب لي تقرير الطبيب الشرعي، عم تفهم؟ حاضر سيدي. يلا روح. احترامي. مات؟ كل ما اوصل لخيط عم يقطعوه. مين هدول الناس؟ لك مين وراهن؟ الو، كيفك سيادة العقيد؟ أنا منيح. بعرف رقمي مو معك، وأكيد حابب تتشكرني على المعلومة اللي قدمت لك إياها. أنت أعطيتني معلومة صحيحة، بس هذا لا يعني إني أوثق فيك بلا ما أعرفك. المهم النتيجة سيادتك. أنت شو بدك مني؟ ولا شيء، مجرد مساعدة. طيب ليش عم تساعدني؟ اعتبره واجب اجتماعي. واجب اجتماعي ولا عم تصفوا حساباتكم عن طريقي؟ انت شو بهمك؟ مشحنة المخدرات صارت بين ايديك، والمعلومات يلي عطيتك اياها طلعت صحيحة، يعني اخذت يلي بدك اياه. وانت كمان اخذت اللي بدك اياه. هلا شو بدك مني؟ اعتبره تليفون ودي. التليفون ودي بيكون بين اثنين بيعرفوا بعض، مو من ارقام خاصة وخارجية. رح نتعرف على بعض بالوقت المناسب، لا تستعجل الايام. رح استنى هذا اليوم بفارغ الصبر، بوعدك. الايام جاية. أنا آسفة إنه صار لي زمان ما زرتك، والله مو تقصير، بس أنا تعبانة، تعبانة كتير. بعرف إنك ما رح تزعلي مني، لأنه بيقولوا إنه ما في أم بتزعل من أولادها. أمي أنا جاي أعترف لك، جاي أعترف لك إني ما بستاهل أكون أم، لأني قتلت ابني. بتمنى إنك تسامحي. هاي الأدوية بتلتزم فيها بمواعيدها. okay. تفضل، إن شاء الله معافى. شكرا كثير. شو رأيك؟ okay، التزمي بالخطة منيح. الدكتور عماد رخيص بس ما غبي. لا تخاف، رح يصير مثل ما بدك بالضبط. تحركاته محدودة كتير. يعني؟ 3 محلات بيتواجد فيهم، ما في غيرهم. معناتها خلينا نراقب الأمكنة الثلاثة، وأضعف مكان ممكن اختراقه بننفذ خطة فيه. بس لحظة شوي، لازم تكون خطتنا كتير مدروسة صح، مشان ما يصير معنا تخبيص. ها؟ والأحسن ما نكون لحالنا، لازم يكون معنا رجال زيادة لأن هو رجاله كتار. ريهام معها حق، أنا من ناحيتي بجيب كم شب قبضاي بيشتغلوا معي، لا تاكلوهم من هالناحية. إيه وأنا بجيب أولاد عمي، عندي واحد مترين بمتر. يا شباب ما رح ناخذ معنا حدا، رح نكون لحالنا وبس. ايه بس هيك بنكون عم نخاطر. وهيك تدهورت حالة بابا، والدكاترة نصحونا نرجع على البلد مشان يقضي آخر أيامه هون. والمسكين عايش على المسكنات، وأنا ما عم بعرف كيف بدي أجيب الوصفات ولا منين بدي أمن الدواء. يا آنسة بدك تطولي بالك، معلش طولي بالك، أنا حاسس فيكي. بس بابا كتير عم يتوجع يا دكتور. لا تاكلي هم، ما في شيء بالدنيا ما له حل. المهم هلا نحن نلاقي طريقة نخفف الألم عنه، وانت لازم تكوني قوية لأنه قوته بياخدها منك. أنا آسفة كتير، أنا عن جد ما بعرف شو صار لي. ولا يهمك، المهم هلا تكوني قوية وتبطلي بكي. شكرا كتير لك دكتور. أنا لازم أشوف الوالد. أنتوا وين ساكنين؟ نحن ساكنين بالجمعيات بالجزيرة. ما في داعي تكملي لأنه أنا بنسى. هي ورقة بعد إذنك، سجلي العنوان ورقم الموبايل. أنا ما رح أنسى لك هالمعروف، وأي شيء بدك إياه أنا جاهزة. العنوان. ما تاكلي، إن شاء الله الأمور بخير والأيام جاية. يلا ما بدي أعطلك أكثر من هيك. لا لا ما عم تعطليني ولا شيء. إذا بدك بنشرب قهوة. لا خلي القهوة نشربها عندي بالبيت. أي شو عليه؟ عن إذنك. الله معك. ولك أنا مو بس رح ساعدك، رح ساعدك وساعد أبوكي كمان. مشي الحال، واليوم أو بكرة بالكثير بيجي لعندي على البيت مشان يتفقد بابا. إن شاء الله بيقبرني والدك المريض، عم استناكي. انتبهي وانتي جاية. ماشي. هذا الكلام معناته انه عزه ما تسمم بالصدفة، سمموه هون مشان يموت هنيك. عفوا سيدي، بس ليش ما قتلوه هون؟ مشان يمرقوا الموضوع وما يكشفوا جماعتهم اللي عنا بالفرع. اسمع لقلك، بتروح على المشفى، تفتح تحقيق، وبتطلع على كل تسجيلات الفيديو بيوم الحادثة، عم تفهم؟ حاضر سيدي. روح. احترامي سيدي. الو، انا المحقق كمال، بدي احكي مع العقيد مالك لو سمحت. ايه ايه. تحياتي، كيفك؟ اكيد وصلك تقرير من المشرحة على المعتقل اللي مات بالمشفى. ايه ايه هذا هو. بدي اطلب منك طلب، بدي تزودني بالتحقيقات اول باول، كثير مضطر على الموضوع. دخيل قلبك، على راسي. شكرا شكرا. حالتك هي رح تخليكي أسوأ بدل ما تتحسني. الشق النفسي كتير مهم بالعلاج. أمل، أنا بدي أكون أم. أنا قتلت ابني بهالحبوب الزفت. هذا الشيء مضى وراح، لازم تتحسني بالأول حتى تفكري بهيك موضوع. طيب إمتى؟ إمتى ما بعرف، حتى يطلعوا كل السموم من جسمك. هذا متعلق فيكي. بس أنا ملتزمة بالعلاج مثل ما قلتي لي تماما. بعرف، بس القصة بدها شوية وقت، لازم تصبري. هدول شوية فيتامينات بيساعدوكي، وملين المعدة مشان الآثار الجانبية. تفضلي. كيف كان شغلك اليوم؟ عادي مثل كل يوم، ما في شيء مميز. وقصي شو وضعه؟ قصي عم يمل هون، عم يضيق خلقه وبده يروح على البيت، وانا مو طالع شيء بايدي. بدك طول بالك سيد قصي؟ انت ما دخلك. قصي لا تحكي هيك مع عمو، عيب. اعتذر منه يلا فورا. عم اقول لك قل له انا اسف. انا اسف. خلص خلص ما في داعي، انا وقصي كثير رفقات. صح؟ ما بعرف شو اليوم. لا تطولي بالك، القصة كلها مو مستاهلة يعني. ما له بالعادة يحكي هيك عن جد. لك عادي عادي، ولد صغير. ليك السيارة. حابة اتمشى شوي. لا خلينا نركب السيارة. وأنا قلت نتمشى. شو بكي مالك بالعادة تكوني معصبة هيك؟ ما بعرف شو بني، ما بعرف، هيك متضايقة شوي. طيب نتمشى. أي. خبرني المهندس انه نباشروا بالشغل، وقال كل شيء عم يمشي حسب المواصفات المطلوبة. okay. بالنسبة لأوراق المناقصة صار شيء جديد؟ لا أبداً، لسه قيد الدراسة. صحيح طلب المحاسب انه يجتمع فيك، قال بده يناقش بعض التفاصيل. بتريد شيء تاني؟ ايه، في شغلة يمكن بكير عليها شوي، بس مشان تعملي حسابك بعد فترة رح يكون عندك شغل برات المكتب هون. حاضر. منيح، فيك تروحي. ايمت رح يجي لعندك؟ ما حددنا موعد، بس بتخيل اليوم يجي. بتعرف إنسانيته زايدة، بده يساعد أبي المريض، وإذا تقل حاله بيجي بكرة. أوف، لهالدرجة؟ بعجبك؟ أكيد بتعجبيني. هذا خيط كتير مهم، ما لازم نفقده أبدا. تماما، ولهيك أنا حبيت خبرك فورا. دكتور مشبوه ودكتورة مخبرية مسؤولة عن المواد الطبية، مو ملاحظ إنهم مكملين بعض؟ المواد الطبية بالمستودع المسؤولة عنه الدكتورة فتون هي المواد اللي بتدخل بتصنيع أغلب أنواع الحبوب المخدرة. لما دققنا بسجل الدكتورة ما في عليها أي إشارة. هذا شيء طبيعي، هيك دكاترة بهيك اختصاص بيكونوا حابكين منيح، يعني كل شيء نظامي 100%. صح. أوامرك سيدي. اسمع شو رح تعمل يا حيان. من يوم ما اجت عيني بعينك بالسهرة ما بعرف ليش هيك حسيت حالي رجعت لسن المراهقة. هيك مو أحلى؟ بلا أحلى، يعني إحساس كتير حلو، حاسة قلبي عم يدق، بس كمان يعني ما بعرف ليش هيك خايفة أكون ملبكة. مبسوطة؟ مبسوطة كتير، حاسة في تغيير جذري بحياتي، ما بعرف شو هو، بس حاسة حالي مو أنا. بقدر أسألك سؤال، بس أرجوكي ما تعتبريه إنه هو تدخل بحياتك. تفضل. أول يوم قابلتك فيه قلتي لي إنك بتشبهه، فيني أعرف بشبه مين؟ بصراحة مو حابة أحكي هلأ، التفاصيل بتضايقني. بس كل شيء بوقته حلو. بتجي الأيام وبحكي لك كل شيء. خلص على راحتك. ألو، أهلين دكتور. لا ولا يهمك عادي. طيب دكتور ناطرتك، إذا خربطت بالعنوان حاكيني. سلام. ألو عرفان؟ يعني ما بدك مني شي روح أنا؟ لا ما بدي. طب ما بدك تعطيني بوستي؟ لا ما بدي. أنا بعرف إنك زعلان مني لأني عيطت عليك قدام عمو عماد، بس أنت كمان حبيبي شايف حالك كيف صاير عم تتصرف؟ بس أنا ما بحبه لعمو عماد. لا يا ماما لا، بصير هيك؟ بصير هيك نقول عن حدا ما بنحبه بدون سبب؟ على فكرة بقى عمو عماد كتير بحبك وبحياته ما ضايقك، بس أنت يلي ما عم تعطيه فرصة إنه يتقرب منك. يعني ما بدك ترد علي؟ ماشي ماشي يا قصي، أنا رايحة أنام وأنا زعلانة. ها تصبح على خير. خليك شوي. بدك يعني؟ ايه. تعطيني بوستي؟ تعال يا روحي انت حبيبي، لك الله لا يحرمني من هالوش الحلو. بتعرف يا فصعون لما تكون زعلان مني بحس الدنيا كلها زعلانة مني. أنا بعرف إني عصبت عليك، بس خلص ما عاد عصب. ما بعرف شو بيصير لي أحيانا، ممكن هلأ ننام وبكرة يوم جديد وحظ جديد. بحبك. أنا بموت فيك، بموت. قبرتي يلا نام. أهلين دكتور، تفضل. شكرا كثير دكتور انك اجيت. ولو معقول ما اجي؟ تفضل. لا أنا برأيي نشوف الوالد بالأول وأطمن عليه بيكون أحسن. لا أنا برأيي نشرب شيء أول. تفضل. أكيد رأيك دائما هو الصح. شبك حايز، شو في؟ في قصة براسي إذا زبطت رح تعمل تحول كتير كبير بتاريخ المصنع. وشو هي هالقصة بقى؟ مصدر داخلي لتأمين المواد الطبية الأولية للمصنع. طيب كيف؟ ومين؟ الدكتور عماد. لازم تتذكري. ايه. شي. نزلني السيارة ولا؟ زين، راح لحد الثاني. مين انتو؟ شو بدكن؟ لا تستعجل، لسه الليل طويل. امشي امشي. حراك حراك. كمال أنا كثير مقدرة طبيعة شغلك، بس أنا بحاجة إنه أشوفك، نطلع أنا وياك لأي مكان، نتفتل بالسيارة. أنت ملاحظ قديش الحاجز اللي بيني وبينك عم يكبر؟ هذا الحاجز أنت اللي زرعتيه، سقيتيه وكبرتيه، وهلا رح ادفع ثمنه أنا وأنتي. أنا كمال، أنا لحالي، أنا ما عم بحكي مشان أعمل مشكلة، وأنا ما عم أقول لك طالعني لأنه ما فيني أطلع لحالي، بس أنا بدي إياك نكون مع بعض. ركز على كلمة مع بعض كمال. لك أنا عم حاول صلح شي انكسر. اللي انكسر ما بيتصلح، صعب كتير إنه يتصلح. الأمور كتير منيحة، مشي الحال، بس على الأغلب يبقى عندي اليوم. يعني ما بدك تحكي؟ قلت لك ما بعرف، ليش ما عم تفهم علي أنت؟ لك رامي، ما زالك هون عندي معناتها وقعت. أنا ما دخلني وما بعرف شيء. أبداً؟ أبداً، الله وكيلك ما بعرف شيء. أنا اللي ما بيعرف شيء ما بيلزمني. في حدا غير انت والمحاسب طلع على هالورقة؟ ما حدا تاني. كثير منيح. هلا بتمحي هذا الملف من عندك على الكمبيوتر وبتخبري المحاسب يعمل نفس الشيء. أنا رح خلي هاي الورقة عندي. طيب وبركي اضطرينا نرجع لشيء له علاقة بالدراسة اللي انعملت؟ ما رح نضطر، لأنه هاي الدراسة مو نهائية بالنسبة لي. أنا رح أعدلها. واحتفظ فيها. ليش ما عندك ثقة فيني؟ ثقة مطلقة، بس انت قلتي انك انت والمحاسب اطلعتوا عليها، والسر بس طلع عن اثنين ما عاد اسمه سر، واذا صار اي شيء رح حاسبكم انتوا الاثنين، وقتها رح يطلع واحد منكم مظلوم. اهلين دكتور، كل الامور ماشية مثل ما بتحب. طبعا طبعا، وانا عم بشرف على الموضوع بنفسي. اليوم عندي كمان جولة على الموقع. تسلم، بتنور بأي وقت، نحن بانتظارك. الله معك، سلام. وبعدين ما بعرف شو بدي اقول لك. اسماعيل، إذا بتعرف شي احكي لي، حاجة تخليني لملم بهالولد، أنا بدي الراس تبعهم. صدقني ما بعرف شي، وبس أعرف رح خبرك. والله ماني عرفان ليش ماني مصدقك. أنا كل عمري ساكت، أنت الوحيد اللي سمعت حكي من تمي، مشان هيك لا تشك فيني، أنا ما دخلني، أنا ساعدتك لأني بعرف معدنك منيح. طيب، بس إلا ما تسمع شي جديد، وبس تسمع عم بستنى منك خبر. بصير، بعدين لا تزعل من لملمة الأولاد، اعتبره كله تنظيف، هدول الأولاد بكرة بيكبروا. سيدي، تم الاطلاع على كل تسجيلات الكاميرات اللي بالمشفى، وما في أي حدا دخل على غرفة عزو بعد الممرضة، وبعد دخول الممرضة ب5 دقائق تم تحديد ساعة الوفاة حسب تقرير الطبيب الشرعي. سيدي، عممت أوصاف الممرضة؟ نعم سيدي، تم التعميم على جميع المخافي. يعطيك العافية. احترامي سيدي، الله يعافيك. بكل مكان منخيط. وامتى حيسلمنا المواد؟ رح يزبط الامور وعن قريب رح يسلمنا كل شيء. نسقتي معه كل شيء بشكل واضح؟ تفاهمنا على كل شيء، رح يسلمنا البضاعة ويقبض حقها أول بأول. برافو يارا، برافو. هذا المصنع ما لازم يوقف ولا لحظة عن الشغل. أكيد ما رح يوقف. شو عم بيصير معي؟ ليش هيك ضايق خلقي وحاسة بوحشة كبيرة؟ يمكن الوقفة عن الشغل. عرفان معه حق، ما لازم نضل حجار شطرنج بإيد حدا يحركنا امتى ما بده ويوقفنا امتى ما بده. هيك منصير على الرف بدون ما نحس، وما في معنى لوجودنا. إذا ضليت هيك أنا رح جن، بدي دكتور نفسي أكيد. مرحبا دكتورة. أهلين يا هلا كمال، كيفك؟ الحمد لله ماشي الحال. كنت قريب من العيادة، قلت بيجي بشرب عندك فنجان قهوة. إيه أهلين تفضل. قديش يعني قريب؟ يعني تقريبا شي 10 كيلومتر، مو أكثر من هيك. هو مشوار الطريق من المكتب لهون. ما بدك تشربينا قهوة؟ ايه طبعا رح جهزها، سادة ما هيك؟ لك هذا الحكي ما عاد ينسكت عنه بنوب. مين هدول اللي عم يخطفوا رجالنا الواحد ورا الثاني؟ لك احكوا، ما حدا عنده ولا معلومة؟ أبداً، مو معروفين من الشرطة أو من عصابة تانية، بس عم يصيدوا الرجال واحد واحد. يعني كل واحد عم بيكمشوه عم يدلهم على الثاني. طيب رامي مين بيعرف غيرك؟ ما بيعرف حدا. خدوه زتوه بالنهر. انطبع براسي طبع. مثل ما اتفقنا. الو. أنا آسف حبيبتي لأني ما إجيت على الغداء، كنت متوقع أوصل على البيت بكير، بس اتصلوا فيني من المكتب قال في شغل مستعجل، يمكن أتأخر شوي. لا تقلقي. ما في مشكلة. رهف أنت منيحة؟ إيه منيحة. إن شاء الله ما بتأخر. okay. سلام. bye. ولو دكتور انت بتستاهل. هلا انا رح ادفع حق المواد لانه اكيد ما في شي ببلاش، ورح نزل عمولتي كتير كرمال عيونك. تسلم، وانا اكيد ما بقصر معك. هذا الكلام اللي عليه علامات. شكلنا رح نشتغل كتير مع بعض لقدام. طيب ايمت رح شوف شي بين ايدي؟ لانه رح يصير عندي نقص بالمواد. لا تاكلي هم، كل شي بوقته حلو، بس المشكلة انت اللي طالبتيهم شغلات جديدة وما بتعامل فيهم بالاساس. يعني لو مورفين كنت دبرتهم بوصفات، بس الانفيتامين شغلته كتير عويصة وبدها دراسة، ما بدنا نستعجل. بيهمني النتيجة. خلص عم بقول لك لا تاكلي هم، حطي ايديك ورجليك بمي باردة. okay سلام. معلمة. احترامي سيدي. تفضل سيدي، هي العنوان التفصيلي للحارة يلي فيه بيت الممرضة. ممتاز، استناني برا. احترامي سيدي. الو مرحبا يا ابني، بدي احكي مع العقيد مالك بسرعة. أهلين حبيبتي، تمام وانتي؟ ماشي الحال، ما في شي بالبيت أنا. okay، في شي جديد؟ طيب ماشي حبيبتي، يلا لكان بكره بشوفك. ماشي، bye bye، الله معك. ما في حدا. احترامي سيدي، صباح الخير. ايه مسافة الطريق بكون عندك. اعتبري الموضوع انتهى. okay. تأمرينا بشي تاني؟ سلامتك. بالإذن. ايه معلم، من وين بدك ايانا نبلش؟ كنا بدنا نصيده وعم صادنا هالكلب. رح يطلبوا فدية، علم على كلامي. فدية شو؟ على الاغلب هلا بيكونوا عرفوا مكاننا من ريهام، وهن اللي رح يداهمونا. نعم، مصيبة هيك. لازم ناخذ حذرنا كتير منيح او نغير المكان كله. الأهم من كل هالحكي إنه ريهام تكون بخير. مطابق للمواصفات. طيب. أنا دقيقة وبرجع. ألو، صباح الخير. يا صباح النور. لأحلى دكتورة بالعالم. ما عم تبالغ شوي؟ لا أبداً ما عم بالغ، هذا اللي عم بحس فيه. من زمان ما سمعت هيك إطراء. بس هي مو إطراءات، اعتبريها حقيقة عم بحسها كل يوم وكل ما بشوفك. على مهلك علي، مو لهالدرجة. يا ستي لهالدرجة وأكثر. طيب شو بدي أقول لك غير شكراً؟ شكراً؟ شكراً على شو؟ لك عم تشوفني هيك. ليش عم تضحك؟ لأنه الشكر لازم يكون إلك فتون. شكراً لأنك بحياتي، شكراً لأني عرفت حدا مثلك. شكراً. رجعتي تقولي شكراً؟ شو بيعرفني؟ تلبكت خلص، ما بعرف شو بدي أقول. فيني أشوفك اليوم؟ لا ما بعرف لسه، هلأ بشوف شو في عندي وبحاكيك. بس اعملي جهدك. ايه okay، انتبه لحالك كثير، استمتع بيومك. وانت انتبهي على حالك. يلا صار لازم ارجع على الشغل. سلام. bye. نحن اليوم عم نتعرض لهجمة شرسة وقاسية جدا من مافيات المخدرات المنظمة بشكل دقيق جدا جدا، بس للأسف التقارير اللي وصلتني منكم ما فيها شيء مهم، كلها عبارة عن شوية موزعين وشوية شباب صغار من هدول اللي بيتعاطوا المخدرات. طيب شو السبب؟ إذا بتسمح لي سيادتك، أنا معك بكل نقطة ذكرتها، بس الحق يقال شبابنا ما عم بيوفروا أي جهد وعم يقوموا بواجبهم على أحسن ما يرام من أجل إلقاء القبض على الروس الكبيرة. ومثل ما تفضلتوا سيادتكم، نحن عم نواجه مجموعة منظمة بشكل كتير كبير. بالمقابل شبابنا وبالإمكانيات المتوفرة بين إيديهم عم نلاقي صعوبة بمواجهتهم. هاد ما مبرر أبداً. صحيح إن منظمين، بس نحن كمان عنا استراتيجيتنا وخططنا، بس لازم تتنفذ بشكل جيد لحتى نقدر ناخذ نتائج. معك حق سيدي بكل كلمة قلتها. نحن مواكبين هدول الناس وبنعرف قديش هن خطيرين. عم نحاول، بس دائما في حلقات مفقودة، إما بقتل الشخص اللي عم نراقبه أو باختفائه. للأسف سابقيننا بخطوة. ما بصير، ما بصير يبقوا سابقيننا. لازم نلاقي خطط وحلول لحتى نقدر نسد كل ثغرات الضعف اللي موجودة عندنا، لحتى نقدر ناخذ نتائج مرضية وحقيقية. أكيد سيدي، نحن هلا عم نشتغل بدائرة ضيقة جدا مشان نمنع أي تسريب لأي معلومة، وأنا نفسي مع ضباط اللي موجودين بالفرع عم نشتغل بموضوع حساس جدا، بعتقد رح يوصلنا لنتيجة مهمة. طيب، الله يعطيكم العافية. أنا رح أعتبر هذا الكلام وعد منك إلي إنه بأقرب فرصة تكون هالروس الكبيرة كلها قدامي. إن شاء الله سيدي. إذا بتسمح لي سيادتك أقول كلمة. كمال من الضباط المميزين عنا بالدائرة، ومشهود بإخلاصه بعمله، إخلاصه الشديد طبعا، وأنا واثق إنه رح يكون عند حسن ظنكم. إن شاء الله. الله يعطيكم العافية. صباح الخير آغا. ممكن كمان يقولوا ظهر الخير. أنا آسفة طولت امبارح بالسهرة. ما مهم، اليوم المساء أو بكرة الصبح بتوصل الشحنة، وراح أبعث لك تفاصيل الاستلام والتسليم على إيميلك. okay جاهزة أنا. بعد الانتهاء من العملية بتخلي المصاري معك حتى يجيك رد مني. okay آغا، أمرك. bye bye. أستاذ جابر، أستاذ جابر، أستاذ جابر، ليش الباب مفتوح؟ وحضرتك شو عم تعمل هون؟ عفوا يعني ما بصير يكون في حدا هون. يبدو في سوء تفاهم دكتورة، خليني أعرفك عن حالي. المحامي ماهر شهاب، مسؤول الشؤون القانونية الجديد. عفوا أنا آسفة، أنا الدكتورة فتون المخبرية المسؤولة عن المواد الطبية الأولية بالمستودع. تشرفنا دكتورة. أهلا وسهلا، بس عفوا وين الأستاذ وائل؟ الأستاذ وائل اضطر لسفر مفاجئ، وبهي الفترة أنا رح نوب عنه، وكان لازم دقق شوية أوراق. إيه خد راحتك ولو، وآسفة مرة تانية يعني بصراحة كتير محرجة منك. لا أبدا ولا يهمك دكتورة، الحق علي أنا كان لازم أعرفك على حالي قبل. بسيطة ما بدي أعطلك، وإذا بتحب ساعدك بأي استفسار أنا جاهزة. ها؟ لا دكتورة بصراحة أنا كنت عم دقق الموجودات بالمستودع مع بعض الأوراق، وكان في عندي هيك شوية شكوك ببعض الأمور. إن شاء الله راحت الشكوك. لا أكيد اطمني، الشكوك كلها راحت والأمور كلها منيحة، بس الغلط كان من عندي أنا، وما شاء الله عنك أنت، هذا الشيء واضح من حرصك على المستودع والمخبر كمان. ولو هذا واجبنا. طيب دكتورة أنا ما بظن إنه بقى بدي شيء، أنا بستأذن منك وأكيد نحن رح نلتقي. okay خد راحتك، فرصة سعيدة. أنا أسعد دكتورة. قد صار له هذا هون؟ صار له شي ساعة. يقعد قد ما بده، كل شيء عنا نظامي. المهم شايف هدول المواد بدنا نخرجهم سوا، شوف لي وين محطوطين. يلا يلا هون هون. فرح أنا مضطرة أطلع بكير، بدي آخذ قصي مشوار. إيه طيب ولا يهمك. طيب ماشي بشوفك بكرة لأنه ما بدي أتأخر على الباص. الله معك بالسلامة إن شاء الله. يلا bye. bye bye، الله معك. أنا رح أحكي مع الدكتور عماد وشوف شو الترتيب. لا لا يارا مو تليفون، إذا بتشوفيه بيكون أحسن. طيب رح لاقي طريقة ورتب موعد. يلا. كل الأمور ماشية مثل ما بتحب تماما، مثل الخطة الموضوعة. رح يكونوا جاهزين من هون لأول السنة. أبدا يا دكتور، أنا تفقدت الموقع عن جديد، والمهندس التنفيذي المشرف على المشروع شخص كتير ثقة. حاضر دكتور، سلام. اشتقتي لي؟ يعني أكيد اشتقت لك، وإذا بتفكر غير هيك أكيد بتكون غلطان. لكن ليش ما بدك نلتقي اليوم؟ القصة مو ما بدي نلتقي، بس أنا عن جد هاليومين كثير مشغولة. طيب بحق لي أعرف شو اللي شاغلك عني؟ طبعا بحق لك. القصة وما فيها أني استوردت مواد التجميل يلي حكيت لك عنهم، والبضاعة جاية باسمي، يعني أنا شخصيا لازم أنزل على الجمارك وخلص البضاعة واستلمها بنفسي، بس هي هي القصة. لا إذا هيك أنا ما راح أحكي شيء، ما بحق لي أعطلك عن شغلك. شكرا كلك ذوق. okay bye bye. مرحبا أستاذ ماهر. أهلين دكتورة فتون. أهلين. هالمرة ما في سوء تفاهم؟ لا لا سوء تفاهم ولا أي شيء. إذا ناطرة سيارة فيني ساعدك. لا والله ناطرة بس مدرسة ابني، لأنه بجيبه لعندي بنروح سوا على البيت أنا وهو. الله يعطيك العافية، يعني شغلك هون متعب ولازم تكوني أم بالوقت نفسه، مو سهل تحقيق الشغلتين مع بعض. هيك صار. يلا وصل الباص عن إذنك. يسلموا ايديكي، تفضل حبيبي، اهلا وسهلا فيك يا عمري. باي. اتركني انا، يلا تعال. بعرفك الاستاذ ماهر زميلنا بالشغل، ابني الشقي قصي. اهلين قصي، كيفك؟ منيح، اول مرة بشوفك. ماما قصي عمو ماهر منقول جديد لعنا، معلش ما تواخذنا، هو بيعرف كل الناس هون وهيك طريقة حكيه. لا ابدا ولا يهمك، فرصة سعيدة قصي. أنا مضطر أرجع على الشغل وما بدي أعطلكم أكثر من هيك. okay خذ راحتك. عن إذنك. يلا bye. bye سلام. يلا ماما نروح ناكل أكلات طيبة. يلا. أهلين يا آغا. جهزي حالك، اليوم رح تصل الشحنة. أنا جاهزة وناطرة أوامرك. المعلومات صارت عندك على الإيميل، التزمي فيها حرفيا. okay، طلباتك أوامر يا آغا. bye bye. امتى التنفيذ؟ اليوم بالليل. okay. معلم في واحد برا قال بده اياك. ومين هو هذا الواحد؟ ما بعرف، قال لي اسمه فتحي. انت مين وشو بدك مني؟ أنا فتحي، أكيد سمعان عني معلم سمير. شيل سيجارتك أحسن ما أفضي هذا براسك. بأمرك بأمرك أنا. بعدين أنا ما سمعت عنك ولا بدي أسمع عنك. شو جابك لهون ولا؟ أنا سمعان عنك كثير وقلت حابب يعني أعمل شغل بيناتنا. هيك بهالبساطة؟ بس أنا اللي بسمعه عنك إنه أنت واحد مكشوف وقلمك مكسور. إيه بس أنا صلحت قلمي المكسور وإجيت لعندك وخالفت القاعدة. أيوه، وكيف هي بقى؟ يعني معلم بصراحة أنا صلحت غلطي، واللي هون دليل على كلامي. طيب معناته افتح لي اللي هون لأنه ما عندي وقت ضيعه. يلا. بأمرك. هي عربون صداقة وبداية شغل بيناتنا. معلم هي من جماعة اللي بيصطادوا بالمي العكرة، كانت بدها تصطادني قمت اصطدتها، وهلا هي تحت تصرفك. شي مهضومة هالبنت. ليش ما بدك تطلع؟ كنت متمنية نقضي السهرة مع بعض. وأنا هيك متمني، بس المشكلة أنا واعد فتون. مين فتون؟ فتون هي الدكتورة اللي مستلمة مستودع الأدوية اللي بتجيب لك المواد من عندها. حلو، معناتها الموضوع قرب. هلا أنا عامل خطة ورح بلش فيها من اليوم، فبتصور إنه فعلا قرب. وأنا عند وعدي بكل شيء، وهي رح تكون بس البداية، أكيد رح نستمر. أكيد، أنا جاهز. يلا ما رح أعطلك، رح استنى منك تليفون. لا أنا ما رح أتصل. ما فهمت. من طبعي إني ما بحب خيب توقعات حدا فيني. مو أنت متوقعة إنه نكمل السهرة مع بعض؟ تكرمي. وأنا ما بحب يخيب توقعي بحدا. سلام. سلام. أنا لو عرفان إنه ضحكتك حلوة كل هالقد كنت من زمان ضحكتك. لك منين اجيت أنت؟ كانت الدنيا ماشية. بحياتك من قبل. كنت مفكرة حالي بقدر خبي، طلعت مثلك. تتجوزيني؟ نعم؟ تتجوزيني؟ ما بعرف، إنه كثير فاجأتني. شو عم بيصير؟ ما عم بيصير شيء. أنا طلبت إنه تتجوزيني. إيه بس الكلمة كثير كبيرة وأنت عم تقولها هيك بمنتهى البساطة. أنا بعرف وضعك وبعرف ظروفك وبعرف كل تخوفاتك وموافق على كل شيء. يمكن أنا استعجلت بطلبي شوي، بس كله هذا لأني بعرفك من زمان وأنتي بتعرفيني ومن زمان. عماد، كلامك كله على عيني وراسي، بس أنا بدي أفكر، بدي آخذ وقتي. لمجرد تفكري هذا الشيء بيخليني أكون كتير سعيد. بصراحة أنا كنت خايف إنك تكوني رافضة الموضوع من أساسه.